الأسد الشجاع، السلطان الكبير، الملك العادل، ألب أرسلان، محمد بن السلطان داود ميكائيل ابن سلجوق بن تقاق ابن سلجوق التركماني، لقب بألب أرسلان وتعني الأسد الثائر، من عظماء ملوك الإسلام وأبطالهم، وكان عادلا، سار في الناس سيرة حسنة، كريما رحيما، شفوقا على الرعية، رفيقا على الفقراء، بارا بأهله وأصحابه ومماليكه، كثير الدعاء بدوام ما أنعم الله به عليه، كثير الصدقات. تولى السلطنة السلجوقية عام 455 من الهجرة بعد عمه طغرل بيك، وقد اعتمد ألب أرسلان في الوزارة على الوزير نظام الملك الطوسي، وكان وزير صدق يكرم العلماء والفقراء، وهو أعظم الوزراء في التاريخ الإسلامي باستثناء عصر الصحابة. ولما عصى الملك شهاب الدولة قتلمش وخرج عن الطاعة وطمع في أخذ الملك من ألب أرسلان، وكان من بني عم طغرل بيك، فجمع وحشد واحتفل له ألب أرسلان، فقال له الوزير: أيها الملك، لا تخف، فإني قد استخدمت لك جندا ليليا يدعون لك وينصرونك بالتوجه في صلواتهم وخلواتهم، وهم العلماء والصلحاء. فطابت نفسه بذلك، فحين التقى مع قتلمش لم ينظره أن كسره، وقتل خلقا من جنوده، وقتل قتلمش في المعركة، واجتمعت الكلمة على ألب أرسلان، وعظم أمره، وخطب له على منابر العراق والعجم وخراسان، ودانت له الأمم. كان ألب أرسلان كعمه طغرل بيك قائدا ماهرا مقداما، وقد اتخذ سياسة خاصة تعتمد على تثبيت أركان حكمه في البلاد الخاضعة لنفوذ السلاجقة، قبل التطلع إلى إخضاع أقاليم جديدة وضمها إلى دولته، كما كان متلهفا للجهاد في سبيل الله ونشر دعوة الإسلام في داخل الدولة المسيحية المجاورة له كبلاد الأرمن وبلاد الروم. بقى 7 سنوات يتفقد أجزاء دولته المترامية الأطراف قبل أن يقوم بأي توسع خارجي، وعندما اطمأن على استتباب الأمن وتمكن حكم السلاجقة في جميع الأقاليم والبلدان الخاضعة له، أخذ يخطط لتحقيق أهدافه البعيدة، وهي فتح البلاد المسيحية المجاورة لدولته، وإسقاط الخلافة الفاطمية العبيدية، وتوحيد العالم الإسلامي تحت راية الخلافة العباسية السنية ونفوذ السلاجقة. فأعد جيشا كبيرا اتجه به نحو بلاد الأرمن وجورجيا، فافتتحها وضمها إلى مملكته، كما عمل على نشر الإسلام في تلك المناطق. وأغار ألب أرسلان على شمال الشام، وحاصر الدولة المرداسية في حلب، والتي أسسها صالح بن مرداس على المذهب الشيعي سنة 414 من الهجرة، وأجبر أميرها محمود بن صالح بن مرداس على إقامة الدعوة للخليفة العباسي بدلا من الخليفة العبيدي الفاطمي سنة 462. ثم أرسل قائد الترك أتسونسر الخوارزمي في حملة إلى جنوب الشام، فانتزع الرملة وبيت المقدس بدلا من الفاطميين العبيديين، ولم يستطع الاستيلاء على عسقلان التي تعتبر بوابة الدخول إلى مصر، وبذلك أضحى السلاجقة على مقربة من قاعدة الخليفة العباسي والسلطان السلجوقي داخل بيت المقدس. وفي سنة 462 من الهجرة ورد رسول صاحب مكة محمد بن أبي هشام إلى السلطان يخبره بإقامة الخطبة للخليفة القائم وللسلطان، وإسقاط خطبة حاكم مصر العبيدي، وترك الأذان بحي على خير العمل. فأعطاه السلطان 30,000 دينار، وقال له: إذا فعل أمير المدينة كذلك أعطيناه 20,000 دينار. وكان حريصا على إقامة العدل في رعاياه وحفظ أموالهم وأعراضهم. بلغه يوما أن غلاما من غلمانه أخذ إزارا لبعض التجار فصلبه، فارتدع سائر المماليك به خوفا من سطوته. وكتب إليه بعض السعاة في وزيره نظام الملك الطوسي، فاستدعاه وقال له: إن كان هذا صحيحا فهذب أخلاقك وأصلح أحوالك، وإن لم يكن صحيحا فاغفر لهم ذلتهم بمهم يشغلهم عن السعاية بالناس. ولما اشتهر بين الملوك بحسن سيرته ومحافظته على عهوده أذعنوا له بالطاعة والموافقة بعد الامتناع، وحضروا عنده من أقاصي ما وراء النهر إلى أقاصي الشام موقعة ملاذ كرد بقيادة المجاهد الكبير ألب أرسلان. هذه المعركة من أهم المعارك في التاريخ الإسلامي. قام ألب أرسلان بحملة كبيرة ضد الأقاليم النصرانية المجاورة لحدود دولته، وقاد جيشه نحو جنوب أذربيجان،
واتجه غربا لفتح بلاد الكرج والمناطق المطلة على بلاد البيزنطيين. وكان سكان الكرج يكثرون من الغارة على أذربيجان، فأصبحوا مصدر قلق لسكان المنطقة. انضم إليه وهو في أذربيجان أحد أمراء التركمان، وكان دائم الغارة على تلك المنطقة عارفا بمسالكها، واجتاز الجيش السلجوقي نهر الرس في طريقه إلى بلاد الكرج. وفصل ألب أرسلان أثناء زحفه قوة عسكرية بقيادة ابنه ملك شاه ووزيره نظام الملك الطوسي. هاجمت حصونا ومدنا بيزنطية، منها حصن سرماري ومدينة مريم نشين الحصينة، وفتحها واستمرت فتوحاته الكبيرة في الأراضي الأرمينية. ويبدو أن ملك الكرج هاله التوغل السلجوقي في عمق المدينة الأرمينية، فهادن ألب أرسلان وصالحه على دفع الجزية. ونتيجة لهذا التوغل السلجوقي أضحى الطريق مفتوحا أمام السلاجقة للعبور إلى الأناضول بعد أن سيطروا على قلب أرمينية، فأغاروا على المناطق الحدودية واستولوا على دروب الأمانوس في عام 459 من الهجرة. جرى كل ذلك ولم يبذل الإمبراطور البيزنطي جهدا كبيرا لمقاومة هذه الغارات، مما شجعهم على التوغل في عمق الأناضول، فوصلوا إلى نكسار وعمورية وإلى خونية القريبة من ساحل بحر إيجة في عام 463. وشكل فتح السلاجقة لبلاد الكرج والقسم الأكبر من أرمينية تحديا لبيزنطة، وبخاصة بعد أن أدرك الإمبراطور البيزنطي أن ألب أرسلان يصبغ غزوه للبلاد بصبغة الجهاد الديني، وهو يطبع المناطق المفتوحة بالطابع الإسلامي، مما جعل نشوب الحرب بين المسلمين والبيزنطيين أمرا لا مفر منه. فخرج ملك الروم رومانوس في جمع كبير من الروم والروس والكرج والفرنجة وغيرهم من الشعوب النصرانية، حتى قدر ذلك الجمع ب300,000 جندي أعدهم الإمبراطور لملاقاة السلطان السلجوقي، الذي ما أن علم باقتراب الروم ومن معهم حتى استعد للأمر واحتسب نفسه ومن معه. وكان في قلة من أصحابه لا تقارن بعدد الروم وأتباعهم، قيل إنهم كانوا قرابة 15,000 فقط، ولم يكن لديه وقت لاستدعاء مدد من المناطق التابعة له. وقال قولته الشهيرة: أنا أحتسب عند الله نفسي، وإن سعدت بالشهادة ففي حواصل الطيور الخضر، من حواصل النسور الغبر رمسي، وإن نصرت فما أسعدني، وأنا أمسي ويومي خير من أمسي. وهجم بمن معه على مقدمة الأعداء، وكان فيهم 20,000 معظمهم من الروس، فأحرز المسلمون عليهم انتصارا عظيما وتمكنوا من أسر معظم قوادهم. ثم أرسل السلطان ألب أرسلان وفدا إلى إمبراطور الروم وعرض عليه المصالحة، ولكنه تكبر وطغى ولم يقبل العرض، وقال: هيهات، لا هدنة ولا رجوع إلا بعد أن أفعل ببلاد الإسلام مثل ما فعل ببلاد الروم. وجاء في رواية أنه قال: لا هدنة إلا ببلاد الري. فحمى السلطان وشاء، فقال إمامه أبو نصر محمد بن عبد الملك البخاري الحنفي: إنك تقاتل عن دين وعد الله بنصره وإظهاره على سائر الأديان، وأرجو أن يكون الله قد كتب باسمك هذا الفتح، فألقهم يوم الجمعة في الساعة التي يكون الخطباء على المنابر، فإنهم يدعون للمجاهدين. فأعد المسلمون العدة للمعركة الفاصلة، واجتمع الجيشان يوم الخميس 25 من ذي القعدة سنة 463 من الهجرة. فلما كان وقت الصلاة من يوم الجمعة، صلى السلطان بالعسكر ودعا الله تعالى وابتهل وبكى وتضرع، وقال لهم: أريد أن أطرح نفسي عليهم في هذه الساعة التي يدعى فيها لنا وللمسلمين على المنابر، فإما أن أبلغ الغرض وإما أن أمضي شهيدا إلى الجنة. فمن أحب أن يتبعني منكم فليتبعني، ومن أحب أن ينصرف فليمضي مصاحبا، فما ها هنا سلطان يأمر ولا عسكر يؤمر، فإنما أنا اليوم واحد منكم وغاز معكم، فمن تبعني ووهب نفسه لله تعالى فله الجنة أو الغنيمة، ومن مضى حقت عليه النار والفضيحة. فقالوا: مهما فعلت تبعناك فيه وأعناك عليه. فبادر ولبس البياض وتحنط استعدادا للموت، وقال: إن قتلت فهذا كفني. ثم وقع الزحف بين الطرفين، ونزل السلطان عن فرسه ومرغ وجهه بالتراب، وأظهر الخضوع والبكاء لله تعالى وأكثر من الدعاء، ثم ركب وحمل على الأعداء، وصدق المسلمون القتال وصبروا
حتى زلزل الله الأعداء وقذف الرعب في قلوبهم، ونصر الله المسلمين عليهم، فقتلوا منهم مقتلة عظيمة، وأسروا منهم جموعا كبيرة، وكان على رأسهم ملك الروم نفسه، الذي أسره أحد غلمان المسلمين، فأحضره ذليلا إلى السلطان، فقنعه بالمقرعة وقال: ويلك، ألم أبعث أطلب منك الهدنة؟ قال: دعني من التوبيخ. قال: ما كان عزمك لو ظفرت بي؟ قال: كل قبيح. قال: فما تؤمل وتظن بي؟ قال: القتل أو تجهرني في بلادك، والثالثة بعيدة، العفو وقبول الفداء. قال: ما عزمت على غيرها. فاشترى نفسه ب1,000 دينار و500,000 دينار، وإطلاق كل أسير في بلاده، فخلع عليه وبعث معه عدة وأعطاه نفقة توصله. وغزا ألب أرسلان بلاد الروم مرتين، وافتتح قلاعا وأرعب الملوك، ثم سار إلى أصبهان، ومنها إلى كرمان، وذهب إلى شيراز، ثم عاد إلى خراسان، وكاد يمتلك مصر. وتعتبر معركة ملاذ كرد من المعارك الفاصلة في التاريخ، ويسميها بعض المؤرخين باسم الملحمة الكبرى، وتعد أكبر نكسة في تاريخ الإمبراطورية البيزنطية. وأصبحت الأراضي البيزنطية تحت رحمة السلاجقة، وبذلك يكون السلاجقة قد تابعوا الجهاد الذي قام به المسلمون ضد الروم. فرحم الله السلطان ألب أرسلان، وجزاه عن الإسلام خير الجزاء.